السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أختي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أختي. ما اسمك؟ اسمي سمرين. أين بيتك؟ بيتي خازن بهار. ما اسم والدك؟ اسم والدي محمد مزار. كم عمرك؟ عمري 11 سنة. ما هي جنسيتك؟ أنا هندي. ما دينك؟ أنا مسلم. أين تتعلم؟ أنا أتعلم في جامعة فاطمة الزهراء للبنات خازن بهار. ماذا تتعلم؟ أنا أتعلم اللغة العربية والفارسية أيضا. منذ كم مدة تتعلم في هذه المدرسة؟ أنا أتعلم في هذه المدرسة 4 سنوات. ما يعلمك الأستاذ؟ المعلمة ينطق كلمة وأرددها. هل المعلمة يحبك؟ نعم، معلمني يحبني. لماذا يحبك المعلمة؟ لأنني طالبة مجتهدة. هل تقرأ كتبا إنجليزية؟ نعم، أقرأ كتبا إنجليزية أيضا. إني سعيد جدا بلقائك. أنا أيضا سعيدة برؤيتك. أستأذنك الآن، أرجو أن أراك قريبا إن شاء الله تعالى. أشكرك شكرا جزيلا. في رعاية الله. رافقتك السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.